احنا بالضبط ايش صار. C'était في بالي 17 ماي 2013 ولا 2014، والله لا تعاود عملنا في 2013، فهمتي. قصينا les billets في فيفري، معناها على الانترنت، فهمتي، par internet قصيناها من فينيس، فهمتي، في mois février. جاوني قبل 5 ولا 6 jours من ال vol، قالوا لي ال vol annulé par mail. بعثوا لي، قالوا لي اذا كان ما تعملش réponse راك مش تتعدى ال vol اللي بعده le 18 في الليل. معناها كنت ماشي le 17 le matin، اصبحت le 18 في الليل وانا مش على 5 jours معناها برك، وخاصة l'hôtel نتاعي par Booking، اموري مريقله. مشيت l'agence tunisienne في صفاقس قدام المحكمة تاع الاستئناف، قالوا لي راه عندنا حتى حل، عندك حل برك، نجموا نبعثوك لايطاليا، نوصلوك لايطاليا مع Tunisair، ميلان، روم، فين تحب انت، وبعد تصرف كما توصل على روحك. قلت لهم تو انا مش تخسر 200 و 300 يورو taxi، c'est pas normal. قلت لهم، فهمتي، قالوا لي ما يساعدناش، مش هكا bloc هذا، قالوا ما يساعدناش، احنا 6 passagers، عملت 6 معناها voyageurs، فهمتي. قالوا لي ما يساعدنيش، كل client نخسر عليه مليون على ايطاليا باش نوصلوا مثلا من ميلان لفينيس. قلت لهم باهي، OK، نخرج نعمل دوره ونرجع لكم. مشيت لاقرب agence، قلت لها، قلت لهم ربي vol aller simple من ميلان ولا من روم لفينيس à peu près قداش؟ قالوا لي في دور 70 80 اورو. رجعت لهم قلت لهم احنا ستة ما نكلفوش عليكم بمليون. عملت ال voyage وكذا وكذا، وصلت لتونس، قدمنا بهم قضيه، فهمتي. سي عادل المسدي، ما تعرفوش، محامي شدد لنا القضيه، عطانا 3000 دينار، فهمتي، معناها المحكمة حكمت وتونس Tunisair استينفت. هي العباد كنت تشكى، ما فيش عباد تقدم قضايا، ما ثماش.